ولهذا كثير منهم قريب من الحق إذا ذكرت له الأدلة وبينت له يرجع عن قريب. أذكر مرة كان إلى جوار أحد الزوار، كنت أقرأ القرآن وهو بجنبي يدعو ويبكي، أثر في بكاؤه وهو يدعو، ثم بعد قليل وقد تأثرت ببكائي، بعد قليل أسفت لحاله رافعا يديه ويقول مدد مدد، وهو يستغيث بأحد المخلوقين، يستغيث بأحد. أنا كنت يعني متأثرا ببكائه وهو خاشع في دعائه، ثم فوجئت وإذا هذا البكاء يدعو غير الله، فتلطفت معه في الحديث وتدرجت معه شيئا عن بلده، متى وصلت كذا، يعني بأسلوب يعني أسلوب لطيف تضطر أن يتجاوب معك. ثم أخذت أذكر له آيات وحديث في فضل الدعاء والبكاء والخشوع، وأن هذا لا يرد والدعاء يستجاب. كان وهو يستمع إلي معطيني جنبه، فلما أخذت أذكر الدعاء والبكاء وفائدة أشياء من هذا القبيل التفت علي، ثم دخلت في الصميم أن الدعاء حق لله ولا يجوز أن يدعى غير الله، وأخذت سوق آيات وتعمدت أن أكثر من آيات القرآن في هذا الباب وأحاديث، وذكرت قصص من سيرة النبي عليه الصلاة والسلام في ضراعته إلى الله وصية لابن عباس إذا سألت فاسأل الله، أشياء من هذا القبيل. أطلت وهو يستمع استماع جيد، ثم سألته سؤالا غير مناسب، لكنني أنا كنت متقصد لهذا السؤال، أريد أن أتأكد هل فهم وإلا ما فهم. قلت له سمعت هذا الكلام؟ قال نعم. قلت له ما رأيك؟ هذا طبعا خطأ، لأن هذه آيات وأحاديث ليس فيها رأي، لكن أنا قصدت أن أعرف هل فهم الرجل أو لم يفهم. فقال لي والله كلاما عجبا، ذكرني بمقولة للإمام الشافعي، قال لي تقول لي آيات وأحاديث وتقول ما رأيك؟ هكذا قال لي، قال لي تقرأ علي آيات وأحاديث وتقول لي ما رأيك؟ قلت ولا زلت أيضا أقول لك الآن ما رأيك، لأني سمعتك قبل قليل ترفع يديك وتدعو غير الله، فأينك من هذه الآيات والأحاديث؟ أتدرون ماذا قال لي؟ هو الموضع الذي حقيقة قال لي يا أخي أنا من بلدي كذا وكذا، سمى لي بلده، ما أحد قال لي الكلام هذا، ما أحد قال لي الكلام هذا، يعني ما سمع الدعوة إلى التوحيد والصلة بالله ما أحد قال لي الكلام هذا.